السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من مطبخ بالهنا. متابعين الغاليين عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض كده وجبة كاملة. معايا هنا كيلو من الدقيق. هقول لكم الأول مقادير العجينة. أنا عندي هنا حاجتين، العجينة والبرجر. طبعا عرفتوا هنعمل ايه ان شاء الله. النهاردة هنعمل برجر وهنعمل قيصر. هنعمل وجبة كاملة يعني. كيلو دقيق، ومعايا كوباية لبن دافي، وربع كوباية زيت أو سمنة أو زبدة اللي يريحكم. أنا هنا استعملت السمنة، وبيضة، ومعلقة كبيرة سكر، ربع معلقة صغيرة ملح، وربع معلقة صغيرة بيكنج باودر عشان تخلي العجينة تبقى طرية معايا وهشة كده، ومعلقتين كبار خميرة فورية، وطبعا مية للعجن. حطيت طبعا الدقيق على المقادير الجافة اللي هي الملح والبودر، وقلبتهم كويس، وطبعا الخميرة. وبعد كده نزلت بالبيضة، وبعدين نزلت بكوباية اللبن عجنت بيه. اخر حاجة نزلت بيها بعد ما عجنت العجينة هي السمنة، وعجنتها كويس جدا، وبعدين طلعتها وقعدت اعجن فيها شوية كده على المفرش اللي قدامكم ده او على الرخامة. وبعدين زي ما انتوا شايفين هي لا ناشفة او لا يابسة يعني، ولا طرية قوي. تمام. بعد ما عجنتها كويس جدا هحطها دلوقتي بقى عشان تتخمر. هنزل بحبة سمنة من اللي كانوا موجودين معايا بقى، وهدهنهم كده في قلب الطبق اللي انا هحط فيه العجينة، وهدهن العجينة من فوق ومن تحت علشان ما تنشفش معايا طبعا. وهغطيها وهسيبها بقى على جنب كده حوالي ساعة لحد ما تخمر. في اثناء ما تخمر بقى انا هعمل ايه دلوقتي؟ هعمل البرجر. معايا هنا كيلو لحمه مفرومه، وثلاث معالق كبار بقسماط، معلقه صغيره ملح بتكون مليانه كده، ومعلقه صغيره فلفل اسود، ومعايا كمان معلقه صغيره توم باودر، لو في بصل باودر هنحط، وبيضه، ومعلقه صغيره جنزبيل، ومعلقه صغيره من السبع بهارات. حطيت كله على اللحمه المفرومه زي ما انتوا شايفين كده. وهنزل بقى بالبيضه، وهخلط كل المقادير دي كلها ببعضها كده. طبعا عقبال ما العيش بتاعي او العجين بتاعي يخمر، هكون انا جهزت البرجر، لان البرجر محتاج برضو ان هو ايه، يرتاح شوية. يعني هحطه في التلاجة شوية عشان يرتاح. هفضل بقى اخلط فيه كده لحد ما اخلي كل المكونات تمتزج ببعضيها زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. لازم تخلطي كويس جدا. خلاص بعد ما خلصتها انا معايا هنا المكبس بتاع البرجر. هاخد بقى قطعة كده من اللحمة اللي عندي، كورة كده. وهحط طبعا لو ما عندكوش المكبس بتاع البرجر ده، انا عاملاه معاكم قبل كده على القناة من فترة يعني. كنت عاملاه بغطا، كان غطا برطمان او حاجة زي كده. انا بعرفك يعني لو ما عندكيش المكبس هتتصرفي ازاي. وقطعت اكياس وحطيتها بين بعضيها كده طبقات علشان طبعا البرجر ما يلزقش مني. بتاخدي قطعة كبيرة كده وتحطي كيس تحت من اللي هي كيس الخزين بتاعت التلاجة، وتحطي كيس فوق، وتضغطي بالمكبس دوت لحد ما تتشكل معاكي البرجر زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. وهدخلها التلاجة بقى ترتاح. خلاص كانت العجينة عندي خمرت بسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شايفين اهو. هشتغل بقى عليها. هنزل بقى العجينة كده، وهعمل بقى الكايزر بتاعي. بصوا العجينة هي طرية شوية، مش طرية قوي يعني، بس ايه، بتلزق شوية في الايد. هاخد بقى كورة كده وهمسكها اعملها، هكورها كده زي ما بنيجي نشكل يعني للقرص او لاي حاجة من دي. بعملها زي ما انتوا شايفين كده. وهجيب صينية طبعا مدهونة مادة دهنية، طبعا دهنتها هنا زيت، وهحط العجينة عليها. طبعا لو عملتي الكورة بتاعت العجين كبيرة شوية، بتطلع لك الحجم بتاعها كبير. فانت بقى اللي هتتحددي، او انت اللي تتحكمي يعني في الحجم بتاع الكيزراية. وبتعمليها كده وبتشكليها كويس جدا، وتحطيها في الصينية. وطبعا زي ما قلت لكم مدهونة، وتضغطي عليها ضغطة كويسة كده قبل ما تخمر، عشان بعد ما تخمر مش هينفع ان احنا نلمسها خالص، مش هينفع ان احنا نضغط عليها كده. فانا بشكلها وبحطها في الصينية وبضغط عليها ضغطة كويسة كده علشان ما تبقاش مكتومة، وعلشان تديني شكل القيزرية كويس. هخلص كل الكمية اللي عندي طبعا بنفس الطريقة وهوريها لكم. بصوا اهو بالشكل ده كده. هخلص كل الكمية وهوريها لكم. خلاص كده زي ما انتوا شايفين عملت معايا صينيتين حوالي 13 تقريبا، ادي 3
و3 6 7 8 9 10 11 12 13 14 تقريبا 14. طلعوا معايا 14 واحدة. هسيبهم بقى على جنب كده لحد ما يخمروا. وطبعا بعد ما يخمروا هوريهم لكم. بعد ما خمروا ما هم بقوا بالشكل ده. بصوا شكلهم كانوا عاملين ايه الاول ودلوقتي نفشوا بقوا حلوين ازاي. معايا هنا بقى لبن، معايا حوالي معلقتين كبار كده من اللبن، وهنزل عليهم بالصفار بتاع البيضة. هطلع بس البيض على جنب كده الاول، وهنزل بالصفار بتاع البيضة اهو. تمام. وهاجي بعد كده هقلبها كويس جدا. هجيب بس ايه منديل امسح اللي انا وقعته في الارض ده، او اللي انا وقعته على الترابيزه، وهقلب كويس جدا بقى عشان اخلط البيضه واللبن مع بعض. ده بقى هدهن بيه الوش عشان يديني لون لامع كده، وبرده في نفس الوقت يديكي لون ايه احمر، اللي هو اللون اللي بنشوفه في الافران. وبالراحه كده بشويش خالص اهو هدهنها بالشكل ده كده. انا طبعا مولعه الفرن حوالي ربع ساعه كده قبل ما ادخل العجين على درجه حراره 200. انا طبعا عشان الفرن عندي كهرباء، اللي هو الميكروويف، اللي هو الفرن الكهرباء يعني، اللي هو زي الميكروويف ده، فمولعاه من فوق ومن تحت. وهدخله طبعا على الشبكه اللي تحت بعد ما ادهنه بالشكل ده كده. دي طبعا كانت الصينيه اللي انا عملتها في الاول كانت ارتاحت. عقبال ما هي تطلع بقى وتستوي تكون الصينيه التانية ارتاحت اكتر، فاهميني. وهدهنها بشويش كده، وبعدين هدخلها زي ما قلت لكم على درجه حراره 200 لحد ما الاقيها بقى احمرت من فوق ومن تحت، وقتها تكون استوت. درجه حراره 200. هدخلها بقى الفرن. هحط الاول عليها من فوق كده سمسم. طبعا عندك حبه البركه هتحطي، بس انا المتوفر معايا السمسم. هحط عليها من فوق كده سمسم. وطبعا اللي هيخلي السمسم يلزق على الكايزر هو البيض واللبن اللي احنا دهناه ده، فاهميني، هو اللي خلى السمسم يثبت. ودخلتها الفرن طبعا. ودلوقتي هبدأ بقى ان انا اسوي ايه البرجر بتاعي. استغل وقت كده، جبت الجريل وسخنته كويس، وحطيت تحت كده دهنه من الزيت علشان طبعا دي اللي هتخلي الجريل بتاعي ما يتحرقش. يعني هي طبعا كده كده لازم هتنزل طبعا مكان التسويه بتاعتها، بس يعني نوعا ما الزيت ده بيخليها ما تحرقش الجريل، وبالتالي البرجر يطلع محروق مني. على نار متوسطة. وهبدأ بقى ان انا اديها وش من اللون من الجنب ده، وبعدين اقلبها زي ما انتوا شايفين كده، واديها برضو لون من الجنب التاني. طبعا على قد الجريل ما اخد عندي، هو زي ما انتوا شايفين اخد ست برجرات. هخلص دولت وهعمل التانيين برضو بنفس الطريقة. طبعا كل شوية هقلب ما بين ده وما بين ده لحد ما اتأكد انها استوت خالص. خلاص بعد ما البرجر استوى عندي قطعت كمان طماطم، وقطعت كان عندي كابوتشا برضو اهو، ومعايا الجبنة اللي هي الشيدر اللي هي البلاطات دي. ومعايا هنا بقى كاتشب ومايونيز ومستردة، اللي تفضليه واللي تحبيه هتحطيه. انا طبعا عشان عندي هنا بيحبهم الثلاث انواع دولت او الثلاث صوصات دولت، فانا هحطهم. انت هتشوفي برضو عندك في البيت بيفضلوا ايه، وطبعا هتعملوه لهم. فبدل بقى ما احط كل حاجه لوحديها، لا هحطهم على بعض كده، اعمل خلطه واحده كده منهم كلهم، وبعدين هعمل بيهم. طبعا كان كل ده، والبرجر طبعا كان استوى خلاص اهو زي ما انتوا شايفين، وطبعا الكايزر كمان استوى. لكن انا جهزت الحاجات دي عقبال البرجر ما استوى وخلصت الكايزر. بصوا شوفوا الكايزر عامل ازاي، بصوا احمر من تحت واللون بتاعه من فوق. طبعا انا دهنته كمان دهنه من الزيت، فعلشان كده طلع معايا بسهوله زي ما انتوا شايفين كده. بصوا طري جدا وهش اهو ولونه جميل زي بتاع بره بالظبط. كيلو دقيق عمل معايا 13 برجرايه او 14 قيصريه اقصد. بصوا من جوه مستوي حلو ازاي. هقطعه بقى كده، وهسيب بقى بنتي هنا تكمل في جنب كده تقطع الباقي عقبال ما انا ابدا اجهز واحد واحد كده. البرجر عندي سخن هنا. طبعا لو حابه ان انت تحطي الجبنه الشيدر على البرجر في الجريل خلاص ما فيش مشكله اعمليها، بس انا طبعا لان البرجر سخن عندي هحط عليه الجبنه على طول. هحط دهنه كده من الخليط اللي انا عاملاه الصوصات ده،
على الكايزر من تحت. وطبعا بصي التشكيل ده براحتك، عايزه تحطي كابوتشا الاول، عايزه تحطي طماطم الاول، عايزه تحطي برجر الاول، براحتك خالص. يعني التكنيك اللي يعجبك هتعمليه. انا حطيت هنا كابوتشا وحطيت الكايزرايه، وهرجع احط عليها الجبنه، اخلي الجبنه فوق الكايزر. هفتحها بقى بالشكل ده كده واطلع الجبنه احطها على الكايزر. الكايزر زي ما قلت لكم، البرجر زي ما قلت لكم سخن، فهيسيح بقى الجبنه، مش مستاهله يعني ان انا احطه مع الجريل. حطيتها بالشكل ده كده، وهحط عليها الطماطم من فوق. وطبعا علشان يعني اخلي الكايزر من فوق برضو يديني طعم، هحط عليه كمان من الصوصات الموجوده عندي دي اهو، بالشكل ده كده. هعمل بقى غيره. هجيب برضو الكايزر وهعمله بنفس الطريقة اللي انا عملتها في الاول. هجيب بقى القاعدة بتاعت الكايزر من تحت، وهدهنها برضو من الصوصات دي اهو. وزي ما قلت لكم، انا في الاول حطيت الاول حطيت كابوتشي، دلوقتي هحط قدامكم الطماطم. حطيت الطماطم بالشكل ده كده، وبعدين هحط الكابوتشي عليه، وبعدين هحط البرجر. طبعا ولادي ما بيحبوش البصل فيه، انتي اولادك بيحبوا البصل حطيه، بس انا لقيته ان هو مش لازم بصل يعني، او مش مستحب فيه بصل. وطبعا حسب ما انتي بتحبي واولادك برضو هتعملي. هفتحها بالشكل ده كده، وهطلع الجبنة وهحطها على البرجر من فوق. وهجيب برضو الطبقة اللي انا بغطي بيها اللي هي الوش بتاع الكايزر، وهدهنها برضو اهو، علشان بس احس ان انا الصوصات موجودة في بقي، سواء فوق او سواء تحت يعني. وعايزة تحطيها في النص عادي جدا، ممكن تحطيها يعني براحتك اهو، بالشكل ده كده. تعملي زي ما قلت التكنيك اللي يريحك. اهو. هخلص بقى بنفس الطريقة دي، علشان ما اطولش الفيديو عليكم، لان هو كده كده الفيديو هيطول يعني، بس غصب عني والله. انا عملت على قدي وعلى قد بنتي، عشان ابني كان في الدرس وكان بابانا لسه ما جاش من الشغل، وطبعا الحاجة دي بيستحب انها تكون سخنة. فانا عملت على قدنا احنا كده، انا وبنتي بس هنتغدى، وهم لما يجوا ان شاء الله هجهز لهم. طبعا كان المفروض ان انا اعمل كله، بس زي ما قلت لكم لازم يبقى سخن. فانا عرفتكم برضو عشان ما تقولوش ايه ده طالع ازاي 6 وطلع ازاي معاها 12 او 14 وهي مخلصة 6 بس. فانا بوضح لكم ان انا عملت على قد انا وبنتي. اتمنى بقى الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش بقى لايك وشير وسبسكرايب، وتدوسوا على الجرس اللي تحت الفيديو علشان يوصل لكم اشعار بكل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.